السلام عليكم. اذا هذا الفيديو هذا اللي غادي نحاولوا نشوفوا فيه، ولا هاد الدرس هذا اللي غادي نحاول نشوفوا فيه الشرح ديال الدرس ديال الانتيغراسيون التكامل. غادي نحاول نعطي له كور بالفرنسي، مي غادي نبدا نترجم مرة بالعربيه بالناس بالنسبه اللي كيتبعونا وماشي بيوف. دونك هاد الكور هذا ولا هاد الفيديو هذا موجه للبكالوريا بجميع الشعب. الا كانت شي حاجه اللي مختصه مثلا بشي شعبه راه غادي نذكرها. فوالا دونك نحاولوا نبداو. دونك اول بارتي في هذا الدرس ديال الانتيغراسيون، دونك هذا الفيديو هذا بالضبط غادي يخليك تفهم الانتيغراسيون. دونك يمكن مازال ما دخلتوش لانتيغراسيون في القسم، مي استغل هاد العطله هادي وفهم شنو هي لانتيغراسيون، حيت فينالمون لانتيغراسيون هما لي بريميتيف، غير غادي يزيدك دي نوسيون قلال وصافي، وابخي باش تمشي تخدم لي بروبليم ديالك. دونك لانتيغراسيون دي فونكسيون كونتينيو سوغ ان انترفال اي. دونك لا ديفينيسيون اش كتقول لك؟ دونك نحاول ما غاديش نبدا نعطي لي ديتاي 100%، مي نحاول نعطي لي غروند لين. دونك الا عندنا اف une fonction qui est continue اولا sur واحد l'intervalle i et عندنا deux éléments a et b appartiennent à i. Donc la première condition f est continue sur i. بما انها continue donc il admet واحد la fonction primitive. Donc et grand f une fonction primitive de f sur i. Donc دالة الأصلية لا دالة petite f sur i. Donc العدد le nombre grand f de b moins grand f de a qui s'appelle l'intégrale بالعربية تكامل الدالة f, l'intégrale de f entre a et b. وكنكتبو donc on écrit بحال هكا اللي هو كيما بحال هكا اف دو اكس، هذا كتابات كي قال كيما قلنا اف دو بي ناقص اف دو ا. دونك حتى حاجه ما صعيبه. الانتيغرال هو واحد الصوره ديال بين جوج يعني اعداد ا و بي، وكنشوفوا الداله الاصليه كنحسبوا اف دو بي ناقص اف دو ا، صافي سالينا. دونك rien n'est compliqué. غنديرو واحد دي بتيت رومارك اللي غادي تبان لينا دابا، هو ولا اللي غادي نقولوها يعني بارابور هاد بتيت اكس هذا اللي كتبنا هنا، هذا كيتسمى المتغير والفاريابل يعني اللي كيتبدل. هذا ماشي بالضروره يكون اكس، بمعنى ان لانتيغرال اونتر ا اي بي ديال اف دو اكس دي اكس راه هو نيت لانتيغرال اونتر ا اي بي ديال اف دو تي دي تي، اللي هو لانتيغرال اونتر ا اي بي ديال اف دو يو دي يو. المهم هاد دي ملي كنقولوا دي يو ولا دي تي ولا دي اكس كنعنيو بها ان المتغير بالنسبه لهاد الداله هو هذا، هو اكس في هاد الحاله، هو تي في هاد الحاله، هو يو في هاد الحاله. نديرو بتي اكزومبل باش نفهمو مزيان. غنديرو فونكسيون سامبل لانتيغرال من واحد حتى ل ديال 1 سور اكس دي اكس. اش كنعرفو على الداله 1 سور اكس؟ الاصليه ديالها شفناها هي الالن. دونك هي الن دو اكس اونتر او اي واحد. دونك هو ln de e ناقص ln de 1. ln de e هو واحد، ln de 1 هو 0. دونك كيفاش كنحسبوا الانتيغرال؟ كنحددوا الداله الاصليه ديال هاد لا فونكسيون اللي كاينه في الوسط. اولا خصها تكون كونتينيو سور 1 e. دونك بيان سور 1 سور x اللي كونتينيو سور 1 e. دونك ابخي ملي نحدوها نحسبوا الصوره ديال هاد العدد ناقص الصوره ديال العدد بالداله الاصليه، وكون عطينا هاد لو نوم كيتسمى سي لانتيغرال في هاد الحاله من واحد حتى ل e ديال 1 سور x دي 2 x. نكملو نديرو مثال واحد اخر. لانتيغرال من 0 ديال بي سور 4 ديال 1 سور كوس كاري، كيما قلت لك اكس ماشي امبورطون، غندير هاد المره تي. دونك هذا غير رمز، غير ملي كندير هادي بحال كنقولو دير المتغير ولا فاريابل هي تي، فهمتوني؟ دونك اشنو هي الاصليه ديال 1 سور كوس كاري؟ هي طونجونت. دونك سي طونجونت دو تي اونتر كوا اي كونتر 0 اي بي سور 4. طونجونت ديال بي سور 4 ناقص طونجونت دو 0 حسب لا ديفينيسيون. دونك الا لاحظتوا معايا الانتيغرال غير فونكسيون بريميتيف، غير نوطاسيون زدناها وصافي. طونجونت ديال بي سور 4 هي 1، طونجونت دو 0 هي 0. فوالا نكملو في دوطخ اكزومبل، نحاولو نشوفو دي زيكزومبل اخرين. الا قلنا مثلا الانتيغرال اونتر ا et t ديالاش ديال 1 sur racine du x plus 1 d de x. Ok.
دونك هي شنو؟ نحاولوا نلقاو لا فونكسيون بريميتيف ديال هادي. الا لاحظتي معايا هادي سي كوا؟ سي لانتيغرال entre 1 et 3 ديال 1 sur 2 racines du x 1 plus x fois 2. يعني بين قوسين هاد لا فونكسيون هادي وهاد لانتيغرال اللي كنشوفو دابا خاص بالناس ديال سيونس مات، باسكو غتكون فيه واحد لا فونكسيون اللي ما شفناش اللي ما شافوش الشعاب الاخرى. دونك علاش درت بحال هكا؟ وملي دابا هضرت بحال هكا جميع الناس ديال سيونس مات غيفهموا اننا غنديرو l'arc tangente 1 3 1 sur juge racine du x 1 plus racine du x au carré. Vu que x il est entre 1 et 3, donc il est positif, donc racine du x c'est racine du x le tout carré c'est x. هذه هي la dérivée ديال la racine du x prime. donc هذه شنو هي البريميتيف ديال هذه؟ هي l'arc tangente ديال racine du x مع 2 ما نساوهاش entre 1 et 3. Et on peut terminer يعني نقدر نكملوا les calculs من بعد. c'est 2 fois l'arc tangente ديال racine 3 moins l'arc tangente de 1. ok voilà donc donc l'intégrale donc خلاصة القول l'intégrale c'est quoi؟ le plus important فيه هو نحدد الدالة الأصلية ديال هاد الدالة اللي كتكون وسط l'intégrale. اوكي نحاولوا نجدوا اكزومبل واحد اخر اللي غادي ينفعنا نعقلوا عليه، هو من 0 ديال بي سور 4 الكوس ديال 2 اكس دي اكس. الانتيغرال غينفعنا دونك نعقلوا عليه بوغ ان اكزومبل اللي جاي في الكور. اشنا هي لا فونكسيون بريميتيف ديال كوسينوس ديال جوج اكس؟ كنعرفوا لا فونكسيون بريميتيف ديال كوس ديال ا اكس هي شنو هي دابا الا كانت هذه هي او بريم وهذه هي شنو هي 1 سور ا. بيان سور ا خص تكون ديفيرون دو 0 sinus ديال ax. ok donc la fonction primitive ديالها غادي تكون هي 1 sur 2 le sinus ديال 2x entre 0 et pi sur 4 c'est 1 demi le sinus ديال pi sur 2 voilà pi sur 4 fois 2 c'est pi sur 2 moins le sinus de 0. ok donc c'est quoi? c'est 1 demi sinus de pi sur 2 c'est 1 donc c'est 1 demi. ok donc l'intégrale entre 0 et pi sur 4 ديال cosinus ديال جوج x dx هي 1 demi. فوالا بعد ما شفنا لا ديفينيسيون شنو هو لانتيغرال ايتترا وشفنا كيلكوز اكزومبل دونك نحبسونا في لي زيكزومبل وندوزو نوتر بارتي اللي هي لانتربريتاسيون جيومتريك. بالنسبه لي زيكزومبل لي زيكزارسيس ديال لانتيغرال غادي يجيو من بعد في لاباج دونك زيتي با انكم تتبعوا لاباج وتشوفوا لي سيري اللي كيتبارطاجاو وتخدموا قبل ما نحطوا لا كوريكسيون. Et bien sûr, invitez vos amis pour soit la chaîne, soit la page Facebook et Instagram. Ok. Donc, على بركة الله نمشيو لون اوتر باراغراف اللي هي الانتربريتاسيون جيومتريك ولا التأويل الهندسي ديال هاد الانتيغرال. شنو هو هاد الانتيغرال هندسيا؟ هنا بريباريت كيلكو زيليمون. دونك اف كونتينيو اي بوزيتيف اولا سور واحد الانترفال ا بي. اوكي ياك عندنا هاد الانتيغرال هذا اللي هو عرفناه. دونك هنا راه عرفناه وشفناه انه هو grand f de b ناقص grand f de a avec grand f هي la primitive. Il représente quoi? Si l'aire du domaine délimité par هي المساحة المحدودة باش كي l'axe des abscisses نكتبوهم لك l'axe des abscisses هذه أول حاجة. تاني حاجة les droites des équations x égale à x égale à b و cf. دونك إلا جينا مثلا هذا A هذا B هذا droite A هذا droite B supposons que CF دايرة بحال هكا ها لي زابسيس. دونك هذا هو الانتيغرال. إلا كانت F كونتينيو بوزيتيف هذا هو الانتيغرال هذا هو اللي مد المساحات. دونك إلا قلت لك حدد لي شنو هي هاد المساحة يسوفي دو كالكول لانتيغرال اونتر A B ديال هاد CF ديال هاد الدالة هادي. اوكي دونك هاد لانتربريتاسيون جيومتريك إلي امبورطون. نشوفو كلكو بروبريتي بالنسبة للانتيغرال. كلكو بروبريتي اللي غادي نشوفوهم قبل ما نشوفو عاوتاني كلكو زيكزومبل. سي كلير كو واحد الحاجة دونك اف كونتينيو اتسيتيرا هادشي ما نكتبوش ولكن غير لانتيغرال انتر ا ديال اف دو تي دي تي كيساوي صفر. علاش؟ سي كرونت اف دو ا ناقص كرونت اف دو ا تساوي صفر. هادي باينة. سي كلير كو لانتيغرال انتر ا و بي ديال اف دو تي دي تي هو موان لانتيغرال وكتقلب هادو كتولي ا هنا وكتولي بي هنا ديال اف دو تي دي تي.
علاش؟ حيت هادي غادي تولي سي غرونت اف دو بي موان غرونت اف دو ا وغادي تعمل بموا وغادي تبان لك الاخرى. دونك هادو هاك البروبريتي اللي غتبدا تستعملهم نحسن نعطيوهم لكم من دابا. كاين شال علاقه شال، كاين مثلا لانتيغرال اونتر ا بي ديال اف دو تي دي تي، يقدر ندخلو واحد سي ديال اف دو تي دي تي بلس سي نديرو هنا ديال بي اف دو تي دي تي ا كونديسيون كو فوالا سي يكون اونتر ا بي، باسكو باش تكون اس باش تكون اف كونتينيو، عندنا اف كونتينيو ا بي دونك غتكون اف كونتينيو سور ا سي سي بي. اوكي. وكاين لا لينياريتي ديال لانتيغرال اللي هي لانتيغرال اونتر ا بي مثلا ديال اف دو اي تي بلس جي دو تي دي تي، نقدر نفرقوهم. سي كوا؟ سي لانتيغرال اونتر ا بي ديال اف دو تي دي تي بلس لانتيغرال اونتر ا بي ديال جي دو تي دي تي. اوكي. دونك هادو كلكو غولاسيون اللي غادي نشوفو اللي كلكو بروبريتي اللي تري امبورطون باش نشوفوهم. نشوفو واحد ليكزومبل ولا واحد ليكزارسيس ولا لاكتيفيتي. قالك كالكول انتيغرال اونتر 0 et 3 ديال لا فالور ابسولو ديال x moins 1 دي x. اولا نشوفو هاد x moins 1، دونك لا فالور ابسولو، دونك عندنا x moins 1 دونك ضربو السين كتنعدم في واحد، هنا سي موان هنا سي بلس، دونك x moins 1 سي 1 moins x sur moins l'infini 1. اوكي. x moins 1 c'est x moins 1 nit sur voilà sur 1 plus l'infini، باسكو هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. اوكي. دونك نحاولو نقسمو هذا لانتيغرال هذا من 0 لواحد x moins 1 دي x plus 1 3 x moins 1 dx. x moins 1 sur 0 1 اللي داخل في موان لانفيني واحد هي 1 moins x، دونك غتكون هذه هي 1 moins x dx. الاخرى sur 1 3 اللي داخل هنا سي x moins 1 nit dx. دونك الاصليه ولا بريميتيف ديال لا فونكسيون سي كوا؟ سي x moins x carré sur 2 1 0 voilà plus la primitive ديال هادي c'est quoi؟ c'est x carré sur 2 moins x 3 1. donc c'est 1 نعوضو هنا moins 1 demi moins 0 اللي غادي تمشي 0، الاخرى سي 3 au carré sur 2 اللي هي 9 على 2 ناقص 3 moins 1 sur 2 plus 1. اوكي. Donc au final غيعطينا سي كوا؟ تعطينا سي 2 2، دونك au final تعطينا سي 5 sur 2 الا ما غلطش، سي 5 sur 2. المهم الكالكول ما تيهمش، لو بلوز امبورطون هو لاسوس اللي حسبنا به هذا. اوكي. دونك اونتر اكزومبل اللي مثلا كيقول لك نعطيك واحد اي، هذا سي ان اكزرسيس كلاسيك في لانتيغرال ياك. سيبوزون كو عطيتك اي جي هي من 0 تال بي سور 4 ديال سينوس او كاري دو اكس دي اكس، وقلت لك حسب ليا كالك اي جي. سي ان بو ديفيسيل نقلبوا على البريميتيف ديال كوس كاري و سينوس كاري. دابا هنا غيدخلوا لي زاستوس اللي كنديرو باش نكالكوليو دي زانتيغرال. اش غنديرو هنا؟ غنحسب اي بلس جي. علاش؟ حيت تكون هي لانتيغرال اونتر 0 اي بي سور 4 كوس كاري دو اكس دي اكس بلس 0 بي سور 4 سينوس كاري اكس دي اكس. هاد لي زيكزومبل اللي كنعطيكم يعني تيري ما فهمتيش حاول تحبس الفيديو باش عليك تتفهم. سي دي زيكزومبل تري امبورطون غادي ينفعوك في لي زيكزارسيس وتفهم كلكو زاستوس. اوكي. غنستعملوا لا لينياريتي ديال لانتيغرال، غادي تكون هي لانتيغرال انتر 0 اي بي سور 4. لا لينياريتي اتونسيون خص يكون عندنا لي ميم بورن ديال لانتيغرال. كوس كاري بلس سينوس كاري دو اكس دي اكس هي لانتيغرال انتر 0 اي بي سور 4 ديال 1 دي اكس. شنو هي البريميتيف ديال واحد؟ هي اكس، دونك سي بي سور 4. اوكي. اش غندير؟ غنعاود نحسب اي موان جي هي لانتيغرال بنفس الطريقه الا استعملت لا لينياريتي ديال كوس كاري موان سين كاري دو اكس دي اكس اللي هي لانتيغرال اونتر 0 اي بي سور 4 كوس كاري سين كاري هي كوس ديال جوج اكس العلاقات المثلثيه. هذا هو اللي قلت لكم عقلوا عليه حسبناه في الاول سي ان دومي. دونك غيكون عندنا اي بلس جي هي بي سور 4 اي موان جي هي ان دومي. دونك
غادي نقدر نستنتجو اي ونقدر نستنتجو جي. غادي ندير لا سوم غتكون جوج اي تيغال ا بي سور 4 بلس 1 دومي. دونك اللي هي بي سور بلس 2 sur 4, donc de i égale p sur 2, puis plus 2 sur 8. من هنا غادي نخرج j est égal à pi sur 4 moins i اللي هي pi sur 4 moins pi sur 2 sur 8 اللي هي 2pi moins pi moins 2 sur 8 اللي هي pi moins 2 sur 8. donc لا تكنيك اللي استعملنا حتى حسبنا اي وحسبنا جي. دونك حسبنا اي بلس جي بلا لينياريتي، حسبنا اي موان جي بلا لينياريتي، ودرنا بحال واحد السيستيم واحد النظمه واستنتجنا اي واستنتجنا جي. سي تري امبورطون هاد لاسيوس هذا اللي درنا، سي تري يعني بشويه عليكم تتعاودوا وتفهموه مزيان. اوكي دونك على بركه الله نمشيو لا دوزيام بارتي لانتيغرال لوردر. دونك التكامل والترتيب. La propriété déjà préparée, donc je f et g est continu sur i, bien sûr, et a et b appartiennent à i avec a inférieur ou égal à b, c'est important. Il a qu'un f positif sur ab, bien sûr, plus continu. Alors l'intégrale entre a et b de f du x dx, il est positif, plus à de la condition, bien sûr. Donc il a qu'un f positif ou f continu, ou a sera b, ou la b est a, l'intégrale est positif. Plus général, quel que soit x appartient à b, f du x sera g du x, l'intégrale de a et b de f du x du x sera l'intégrale de a et b de g du x du x. Donc بحال كندخلوا انتيغرال واني راه غير التزام هكا، ماشي ما عندناش هاد لا بروبريتي العكس هكا عندنا. دونك بحال كندخلوا انتيغرال مي لي كونديسيون تكون a et b تكون هاد b كبر من a. وبيان سور لا تخوازيام بروبريتي هي ديال لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو ديال لانتيغرال اونتر a et b ديال f du x du x صغر من لانتيغرال ديال لا فالور ابسولو ديال f du x. دونك بحال الا كان بحال القضيه ديال لي سوم، لا فالور ابسولو ديال لي سوم ديال مثلا ديال لي اي راه صغر من لا سوم ديال لي فالور ابسولو بحال هكاك تقريبا. اوكي نشوفوا واحد ليكزومبل ولا واحد ليكزيرسيس كي تري امبورطون. قال لي كالكولي لا ليميت ديال n tend vers plus l'infini ديال لانتيغرال من n au carré ديال سينوس دو x sur x au carré dx. كنعرفوا ان كيلكو سوا x appartient à r étoile سينوس دو x صغر من واحد باسكو سينوس محصور بالناقص واحد. وبيان سور كيلكو سوا x appartient à r انا خديت r étoile باسكو غادي نقسم على لا فالور ابسولو دو x كاري اللي هي 1 sur x كاري نيت. بحال الا قسمت عليها هنا دونك بقات لي 1 sur x كاري. دونك غادي ندخل لانتيغرال اون بلس لانفيني n كاري كبر من n. دونك بالحق ندخل لانتيغرال غتكون لانتيغرال ديال n كاري n غنزيد هنا دي اكس لانتيغرال ديال ان كاري ان دي اكس، يعني بجوار بلس لانفيني ان كاري كبر من ان. اوكي دونك استعملت هاد لا دوزيام هادي. دونك اش غادي يكون عندنا؟ نحسب هاد لانتيغرال. دونك الاصليه ديال 1 سور اكس كاري هي موان 1 سور اكس، دونك غتولي هي موان 1 سور ان كاري بلس 1 سور ان. هاد لا ليميت lorsque n tend vers plus l'infini il y a 0, donc la limite de l'intégrale n carré de sinus du x sur x carré du x c'est 0. علاش؟ باسكو هادي راه درنا لا فالور ابسولو ديالها. اوكي et il faut pas oublier aussi attention خصني نزيد هكا attention. دونك راه استعملت هذا تخوازيام هادي. اوكي باسكو بحال الا هادي غنوطيها واحد يو ان، هادي لا فالور ابسولو ديال يو ان صار من واحد في ان افيك هاد في ان كتمشي لزيرو، دونك هادي كامله كتمشي لزيرو. دونك الكور ديال لي سويت سي بور سا. دونك ماشي هادي بوحدها، خص نزيد هادي وهاديك من جبتها سي لا تخوازيام بروبريتي. لا فالور ابسولو ديال لانتيغرال الي انفيريور او ايغال ا لانتيغرال ديال لا فالور ابسولو. إذا ندوزو لغرون 2 ولا لا دوزيام بارتي في الكور ديال اللي هي لا فالور مويان اي تيوريم دو لا ميديان، القيمة المتوسطة يعني ومبرهنة المتوسط تيوريم دو لا ميديان. دونك تيوريم اش كتقول لك؟ دونك إلا كانت اف سي اف اي كونتينيو بيان سور سور اي، عندنا واحد دو فالور a et b appartiennent à i bien sûr avec a inférieur ou égal à b. Donc, alors, il existe
على الأقل au moins un réel C tel que f de C il y a 1 sur B moins A l'intégrale entre A et B ديال f de T dt. Attention, A صار قطعا strictement B A تكون différent de B على هادي اوكي على هاد المقام هذا اللي كاين في التحت ديال B moins A. دونك هادي دونك بحال دايره تقريبا بحال مباراة القيم الوسطية اللي شفنا في الاول العام ديال الكونتينيتي. دونك الا كانت f continue alors il existe au moins un réel C tel que f de C est égal à 1 sur B moins A l'intégrale entre A et B ديال f de T dt. هاد الانتيغرال هاد لا فالور هادي كاملة هي اللي كتسمى لا فالور موين. لا فالور موين de f sur AB. اوكي دونك هادي هي التيوريم. الاستعمالات ديال هاد التيوريم غادي تبان لينا من بعد تبان لينا نديرو ان اكزومبل باش تبان لينا. اذا نشوفوا هاد ليكزارسيس يقول لك كالكولي لينا لا ليميت ديال x تون فيغ بلس لانفيني ديال هاد الانتيغرال هذا. On va poser واحد la fonction f de t هي 1 sur 1 sur 1 plus t carré t à la puissance 4 racine. Ok عندنا f est continu sur R. اولا ناخذ واحد x و x appartient à R. Ok donc avec ou là avec x supérieur strictement à 0 parce que x كتمشي plus l'infini. Donc f est continu sur R en particulier sur l'intervalle x 2x. Donc حسب مبرهنة المتوسط ou la théorème de la médiane il existe واحد c de pardon x 2x tel que f de c égale à 1 sur 2x moins x l'intégrale il y a 2x x f de t dt. دابا طبقت هاد التيوريم ديال لا ميديان هادي اعتبرت b هو 2x و x هو a. اوكي دونك 1 sur 2x moins x هي 1 sur x تعطينا هي x f de c هو l'intégrale ديال 2x x ديال f de t dt اللي هو هاد الانتيغرال اللي كنقلبو على لا ليميت ديالو. عندنا c entre x et 2x donc c محصورة بين x et 2x. Il ne faut pas oublier que x sera strictement positif. Donc عندنا 1 plus x carré plus x4 صار من 1 plus c carré plus c4 à la puissance 4 صار من 1 plus 4 à la puissance x carré plus 16 à la x à la puissance 4. بحال درنا التعميل ديال هادشي ديال التأثير ديال هذا رفعنا او كاري و اتسيتيرا وهذا وبدينا كنزيدو يعني بحال درنا سي كاري سي على بيسونس 4 بقينا غاديين غنديرو 1 سور غتكون هي 1 سور دونك غيتقلب هذا غيجي لهنا هذا غيجي لهنا باسكو كلشي بوزيتيف دونك هي 1 سور 4x carré plus 16 x à la puissance 4. غادي نحاول اش غندير حيت شنو هي هادي هي تقريبا اف دو سي هي اف دو سي ماشي تقريبا هي اف دو سي غنضرب في اكس نضرب في اكس غتكون لي هنا اكس اف دو سي نصغرو او تساوي اكس على راسين ديال 1 بلس 4 اكس كاري 16 اكس على بويسونس 4 اكس سور racine ديال 1 plus x carré x à la puissance 4. La limite ديال هادي lorsque x tend vers plus l'infini c'est quoi إلا حسبتيها غتلقاها 0 وهادي إلا حسبتيها غتلقاها 0 دونك اوتوماتيكمون هادي هي 0. نحاولو نحسبو هادي باش نعطيو دونك نبينو علاش هاديك 0 سي 1 plus x carré plus x à la puissance 4 x tend vers plus l'infini. نحاول نعمل سي لا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال x نعملو ب x à la puissance carré باش نخرجوها وغتولي هنا x غتولي هي 1 plus x carré plus 1 plus x carré
دونك هادي وهادي غتمشي غنعوضو في بلس انفيني غتكون هادي سي زيرو دي سي ان زيرو بلس ان سي ان ان بلس لانفيني سي بلس لانفيني واحد على بلس انفيني سي زيرو et de même pour l'autre. Donc la limite de x tend vers plus l'infini de x f de c c'est 0. وشنا هي x f de c هي l'intégrale de x هي la limite de x tend vers plus l'infini de l'intégrale x de x de f de tête de t اللي هي هادي اللي عطاونا في التمرين. دونك لا ليميت اللي قالوا نحسبوا est égal à 0. دونك هادي واحد يعني واحد استعمالات ديال هاد التيوريم كاين بزاف ديال الاستعمالات غنشوفوهم في ديكزيرسيس دي بروبليم اتسيتيرا. انا عطيتكم هاد ليكزومبل، حاولوا ما امكن تشوفوا هاد لا فيديو وتعاودوها الا ما فهمتوش شي حاجه بشويه عليكم وتنوتيو دي زيكزومبل وتنوتيو لا تيوريم. هادي سي لا بروميير بارتي ديال الكور ديال لانتيغراسيون، غتجي لا دوزيام بارتي ابخي. حاولوا تفهموا هاد لا بارتي مزيان، تبارطاجيوها مع صحابكم سوا لي سيونس مات سوا لي سيونس بحال ما كاينش مشكل، وتفهموها مزيان. الا فهمتوا هاد زيكزومبل مزيان غادي يجيكم واخا يبان لكم دي زيكزومبل شويه طالعين في النيفو، مي سي يعني بالعاني حطيت دي زيكزومبل باش انه يدفعكم في لي زيكزيرسيس اللي غادي تخدموا في لي بروبليم في يعني في لي سيري وفي لي بروبليم pour bien préparer l'examen ديال ناسيونال. دونك نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. الى هنا وصلنا الى نهايه هذا الفيديو هذا. ما تنساش اللايك وسبسكرايب في لاشين ديالنا وتبارطاجي لا فيديو مع صحابك. تسناو لا دوزيام بارتي ان شاء الله. السلام عليكم والى حلقه والى هي هذيك حلقه ولا حصه مقبله ان شاء الله.